السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في قناة امل ساميه. ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وقت اللي تدخلكم هذا la vidéo. نرحب بكم كامل وحده بوحده وكل وحده باسمها، ونقول لكم مرحبا بكم خياتي. واللي اول مرة تشوف قناتي ان شاء الله اختي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس هكا باش يصلك كل جديد ان شاء الله. ما تنساونيش خياتي قبل ما تبداو la vidéo خلوا لي هذيك ال like باش تشجعوني اكثر واكثر. بارطاجيو لي la vidéo مع كامل الناس اللي تعرفوهم في les pages فيسبوك وفي les groupes هكا باش القناة تاعي تشوفها اكبر عدد من الناس. اليوم خياتي ما جيتكم لا بروتين ولا بعرضه ولا حتى حاجة. اليوم خرجتكم معايا، ديتكم معايا وين رحت، حبيتكم تشوفوا وين رحت. هنا كان النهار اللي كنت جاية فيه جا الزوج باش يديني من دارنا باش نروح لداري. كان عندي مده كل مرة نقولوا اديني نشوف البلاصة اللي قريت فيها في الجامعة. كل مرة نقول له اديني، كل مرة يقول لي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هذه المرة كتبت بعد اعوام بزاف، هذه المرة كتبت لي قال لي خلاص مادام راكي حابة يلا نديك تشوفي. ومن جهة باش الاولاد ثانيك يحوسوا ويدوروا شوية باش ينحوا على رواحهم. هنا كنت جيت الجامعة عبد الحميد بن باديس واللي هي الجامعة تاع مستغانم وين قريت. كنت توحشتها بزاف بزاف، توحشت البلاصة اللي قريت فيها، توحشت نتفكر ايامات زمان مع صحاباتي مع حباباتي. كانت ايامات بزاف هايلين، فوتنا واحد العوام روعه ما شاء الله انا وحباباتي وخياتي اللي عرفتهم في الجامعة. هذه هي البلاصة تاع الجامعة وين قريت، كانت الجامعة وكان مقابلنا البحر، كانت بلاصة بزاف شابه، ومورانا كانت شغل هكا غابه وجبل. المهم كانت بلاصة بزاف هايلة، mais تبدلت عليا بزاف، تبدلوا فيها بالبلاصه وين قريت كانت غير الجامعة برك وشوية تاع السكان، بلاصة فارغة. بصح دوكا تبدل فيها كل شيء ولات ما شاء الله هايلة. من هذا المنبر نوجه تحياتي الكامل الناس اللي عرفتهم في الجامعة واللي قريت معاهم، وخاصة قسم علم النفس دفعه 2012 نوجه لهم تحياتي. l'essentiel هذه هي البلاصة، كنا فتنا على الاقامة شفناها، فتنا على الجامعة، ووريت ثاني كل بنتي مادام بنتي كبرت شوية حبيتها تشوف البلاصة اللي قرات فيها ماماها باش حتى هي تزير روحها وت avancer في قرايتها وت avancer للقدام، وحتى هي ان شاء الله بربي تكمل قرايتها وتكمل توصل للجامعة وتكمل قرايتها ان شاء الله بربي. ان شاء الله ربي ينجح كامل وليداتنا. وبما انه الدخول المدرسي ولادنا دخلوا دخول مدرسي موفق ان شاء الله لجميع وليداتنا. بعد اللي كملنا قلت لكم رحنا للجامعة والاقامة وفت كامل على ذيك البلاصة، شفتها كامل وشبعت منها شوية. ما شبعت منها mais المهم نحيت شغل هذاك الشوق، هذيك البلاصة تفكرت فيها ايامات مع صحاباتي وكامل. ومن بعد دينا الاولاد، قال لي باش الاولاد يروحوا يلعبوا. هذه البلاصة بزاف شابه راهي في مستغانم، قلت لكم تبدلت عليا بزاف بزاف. هذا ال parc راهو جاي في موستالاند normalement هكا واسمو، في البلاصة اللي كنت نقرا فيها في خروبه. داروا parc بزاف كبير هايل ما شاء الله، منه حديقة حيوانات كبيرة و même temps هكا parc وين دايرين العاب وكامل وين يلعبوا، بلايص وين تاكلوا، كل شيء فيه. واش تحوسي تحب، واش تحبي واش تحوسي تلقاي في هذا ال parc، فيه كل شيء جاي متعدد الخدمات وما شاء الله. اللي يقدر يمشي يمشي حتى يتعب ما شاء الله، بزاف كبير وقادر تفوتي فيه من الصباح حتى العشية ولا من الصباح لليل، والله ما تشبعي منه parce que بزاف هايل. انا كي كنت نقرا ما كانش في، كانوا مازال ما عاد هذاك وين العام التالي تاع قرايتي عاد بداو يخدموا فيه. mais صراحة روعه روعه روعه، فيه les restaurants، فيه بزاف لعود حتى القهاوي ما شفتهمش، mais فيه بزاف، فيه اوتيل، فيه بزاف حاجات. جبت قلت لكم هنايا جبنا ذراري شافوا كامل الحيوانات، كاين بزاف حيوانات كنا نشوفوهم غير في la télé، بصح هذا اليوم شفناهم ما شاء الله. وهذه البحيرة ثاني جاية لداخل، جاية بحيرة مش كبيرة بزاف وماشي صغيرة، بصح شابه بزاف، فيها البط وكامل الذراري يعجبهم الحال. وهنايا البلاصة اللي رحنا فطرنا فيها، الخدمات فيها هايلين، الاستقبال وين تاكلي وكامل في les restaurants روعه، استقبال ما شاء الله. بعد اللي شافوا وليداتنا كامل الحيوانات داهم باباهم. انا كنت غير فطرنا، رجعت للطوموبيل انا وبنتي، ديت بنتي صغيرة parce que ترضع، وقعدت في الطوموبيل parce que ما نقدرش نمشي على رجليا. يبا دخلت للطوموبيل وخليت ولادي، داهم باباهم وكمل بيهم وداهم كامل، لعبوا كاع هذوك الالعاب وداروا واش كان في خاطرهم. هنا جابوا من الاحصنه ولا العواد، كانوا حابين يركبوا في العواد، ايبا جابهم العواد ثاني هنايا ركبوا شوية. وانا هنا خيتكم قاعدة في الكرسي بالبيكيات تاعها، ان شاء الله ربي يشفيني ويشفي كل مريض. المهم قلت لكم كانت خرجه بزاف هايلة، منها شفت البلاصة اللي كنت نقرا فيها، ومنها ادينا وليداتي نحاو على خاطرهم. ان شاء الله العاقبة لكل وحده ما خرجتش هذه المرة نقولها ما تقلقي روحك ما والو، العاقبة العطلة الجاية والمرات واحدة اخرين ان شاء الله. كل وحده وكيفاش، كل وحده على حسب الظروف، مرات وحده تخرج، مرات وحده ما تخرج، وحده ما تقلق روحها. انا قلت لكم راني في شحال من مرة، راني في سنين وانا نحب نروح للبلاصه اللي قريت فيها، mais هذه المرة حتى لهذه المرة بعد 3 اولاد، ملي تزوجت بعد 3 اولاد حتى لهذه المرة باش كتب المكتوب وين جيت للبلاصه هذه. المهم خياتي هذه هي البلاصة اللي وريتها لكم وين كنت نقرا. هنا بعد اللي كملنا كامل مع الحشيه، قولوا قريب المغرب، كنا خارجين رايحين في l'autoroute راجعين لدارنا. ان شاء الله تعجبكم هذه الخرجه خياتي، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله تعالى. وما تنسونيش خياتي من فضلكم، ما تنسونيش بارطاجيو لي هذا الفيديو ولا القناة تاعي مع كامل الناس اللي تعرفوهم، خلوا لي هذيك ال j'aime parce que راح تعاونني والفيديو يشوفها اكبر عدد من الناس، وخلوا لي تعليقاتكم المشجعه. ومع السلامة كما قلت لكم الى فيديو اخر ان شاء الله تعالى. ضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري.